وأخيرا ريتشو وننوش أجمل سباحة مع عائلة أختي وعمي وحماتي. فرحة ريتشو، لعبنا لولو بنت أختي، والأجواء بتجنن. والله ما بعرف هذا لمين وهذا لمين. هذا نحن ما فيه لا شيء ابدا مفتاح لأنه وهون. امشي حركة الاغاني مع هذا الانترنت. فرجيكم الاولاد شو مبسوطين مع اولاد عمتهم وعم يتسبحوا واخر روق. لك نسيت حتى عندي اولاد، الله وكيلكم قاعدين عم يلعب مع اولاد. تعال شو شي عمري ميرا مروقة وهو مانو غميق، عرفتوا؟ ها ماما يلا انزلوا بكري ويزن، انزلوا تسبحوا. طلع سنود. شوفي شوفي ما فهمت شو بقى. هلا بعد شوي بطلع بجيب العصائر. لا بس ولاد اختك اللي ما اشتاق اليه. ليكن ليكن ولاد اختك مبينين orange وفسفوري مشان ما تضيعون. يا ويلو برجع ما يجيب لي سمكه معه، يا ويلو. تعال سنود، تعال ماما معي، تعال. شو؟ تعال غسل هون، تعال غسل. انتي تسبحتي؟ انتي تسبحتي يا زعرة؟ ولا عمري. انا احلى شيء اجوا لعندي سند ومريم، كنت فايقه من النوم جي قال ماما، قال بدنا baby، قلت له ليه ال baby على الطريق؟ قال لا لا بدنا اياه هلا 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 بدنا ال baby. الزمن طويل. ما كنت عم لها هلا لرفيقة ماما، قلت لها ما هي بنت حماي هي الكبيرة، هي شجعتني انا وربا. قال يلا ما بدكم تجيبوا بعد ما ولدت؟ قلت لها يلا ولا عم بفكر بالموضوع، يلا ها شوي كمان وبنجيب اولاد. وانا عمري ما احلاكي انتي، سم الله سم الله، الله يحميكي يا خيو. بسم الله. شو بتقلي قادرة؟ وين شفتي القدارة؟ والله والله ما عملت شي خطي. صيحت صوتي قلتي لو ولي قادرة خطي. قدرية بنفس اللحظة. انت كمان بتقولي قدرية مثل اخوكي؟ هلا يا هلا، هلا وسهلا، اهلين. ايه اكيد يلا. ولا عمري تسمحي لي اروح اتصور ارجع؟ انا موجرة. ايه نفسية، انا لفيتها بمنشفة مزبوط كرمال ما تبرد. ايوه ايوه شوفوا كيف عم يتسبح مع جد او مع ابوه ولاد عمته. يا ويلي هون المي كتير حلوة. شوفوا شوفوا يلا هون ما شايفين هون لحد هداك السلم اجريكم بتدقر يعني على طولي. شايفين؟ ما قصرت، هو انكسر حاجز الخوف عنده. يا بعدني فكيت له سنه للقرش؟ فكيت له سنه للقرش ورجع. ريتشو ما حاجته مريم؟ والله حاجته. نطلع كلنا يلا. النود شو سويت بالبحر خبرني؟ فكيت مسبح بالبحر، فكيت له سنه للقرش. انت فكيت له سنه للقرش؟ التمساح بيسبح؟ شو بالتمساح؟ التمساح بيسبح؟ هلا هو بيسبح بس ما بيسبح بالبحر. انا هيك هيك معلومات ماما. هو التمساح بالمستنقع بالانهار يعني هيك ماما، بس بالبحر لا ما بتوقع. في شي تمساح بيعيش بالبحر؟ ما بتوقع. انا بعرف القرش الحوت. التمساح بيكون، التمساح بيكون بيسبح. هلا هو بيسبح، ايه بيسبح التمساح طبعا. بس السباحة بيسبح بالسباحة ماما. بيسبح قصدك بيسبح بالبحر؟ لا بيسبح. إيه هو بيعرف يسبح طبعا. هو شلون يسبح؟ ماما بفرجي لك فيديو شلون بيسبح التمساح. هلا انت ايش بدك بالتمساح كمان بدك تفك له سنه؟ كنت هو نام وفك له سنه ومات. انت يعني فكيت له سنة للتمساح ومات؟ ايه. يا لطيف يا لطيف، والله ابني لا يطلع عنده روايات، بس يكبر ويتزوج ويصير عنده اولاد يحط ابوه بجيبته. مام شو رايك نقوم نتحمم؟ نتحمم عشان انا كمان اجهز السلطات وهيك، عرفتوا؟ بس فت بدي اروح فرجيني الجو. نعيما هذا حمام الهنا يا عمري، انا الصغير ما اشوفك انت. بني الرجال، بني الرجال البيت. انا احنا خلصنا حمام، هلا بدنا نلبس، بدنا ناكل لحمة مشان شو؟ مشان يطلع عنا عضلات. وين عضلاتك؟ فرجي على الحلوة شوف. هلا ما في عضلات. بدنا ناكل لحم؟ ليش؟ ليش بدنا ناكل لحمة؟ يطلع لنا عضلات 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 عضلات. شوفوا هون رح لبس سنود هدول. انا لازم اجيب مكواي. ها عيون ماما. بعدين نلعب الطيارة. ها؟ الطيارة اللعبة. ايه عمري صح، عمته جابت له لعبة كتير حلوة. سلم ايديها لانه نحن بالضبط. هاي شلون بتطير ماما؟ بتطير. هاي بتطير الطيارة كبيرة؟ يعني هلا هي بتشبهها، بس هي بتطير بدون ناس. طول مريم شوي بجيب لك اياها. لا okay، رح اجيب لها بس من غرفتي حمامها حتى شو بنت حماي بنوتة بعد ما تسبحت وهيك شوي قالت لي راح اطلع اتحمم واغير له وهيك واجي. قلت لها ماشي، وانا كمان بروح بظبط امور اولادي تكون انتي خلصتي. فكرة البحر ماله غميق، شايفينهم وين واقفين على اجريهم؟ ليكن هدول اولاد اختي اثنين. ما شاء الله عليهم، بيسبحوا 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 مزبوط، لانه عندهم في عندهم مزرعة بيت جدهم، فبيضلوا يسبحوا. شي يا بابا انت؟ ها؟ شو؟ ما تروحي كثير لجوا، ايه اسبحي هون يا بابا. ايه ايه يلا روحي لعندها، يلا اسبحي اسبحي اسبحي. ايش بك خيتو؟ انزلي، عم بقول لك جوزك انزلي، يعني انزلي انزلي. اعطيني اياها هاي، اعطيني اياها، ارجع ارجع ارجع، اعطيني اياها ويا حياتي. ولي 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 شو الاسود هذا؟ ولك شو ثياب البحر هدول ما شاء الله. يي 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 غطى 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 بكار، غطى غطى. يي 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 لك لك مو هيك، الله يفضح عينك هيك غلط. قولي قالوا ما اعرف انا شاف بدها تبكي ولا ما بدها تبكي. شو يا بابا؟ ني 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 يا عمري شو عم تطلع فيني. شفتي الدادا؟ ها؟ يا عمري ولي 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 ولي. انت ما جبت لي سمكة معك؟ لا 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 طبشي. رجعان ايدك فاضي، شلون بدي جوزك؟ اذا حسنت تجيب لي سمكة وتجي سمكة، ان شاء الله سمكة سردين. هي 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 هي. شايفين صوتها فطلع. متعودة على السباحة يعني بالمزرعة وهيك؟ تحب المي، والله غيرها ولد صريخه عبى الكوكب مثل ابني سند. يا حياتي انا فين؟ عم بتقول لكم انا وين؟ كرمال الله انا وين؟ هي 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 عم تقول لك انا وين؟ لا لا ترشيها. لا ترشيها مي بابا، انتبهي. هي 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 هي. بسم الله عليها. خلص انا اليوم ما عاد اطلعها، حاجة خلص حاجة. بسم الله عليك ولد.